السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر هاني العريدي. هنكمل أو هنقول هايبر في. هنتكلم بقى على ليسون 4، يعتبر آخر حاجة في مديول اللي هو 70 و410. طبعا هيتكلم هو واتس از فيرجوال سويتش. تمام. هايبر في نتورك فيرجواليزيشن ما فيهاش حاجة دي خالص. مانج فيرجوال ماشين باك ادرس. هيقول لك اللي انا بيتعمل فيه باك ادرس كونفيجر فيجوال. لا مش فيجوال، فيجوال نتورك ادوبتر، اللي هو بيتكلم عن الاعدادات بتاعه الادوبتر نفسها، البي اتش بي والكلام ده كله. كلام عادي يعني ما فيهوش حاجه. يعني هو الاسم ده يعتبر فاضي يعني. تمام. تعالى كده نتكلم وات از فيجوال سويتش. تمام. بيقول لك Visual Switch is visual version of network switch. This term visual network يعني زمان كان بيتقال عليه visual visual network، لكن دلوقتي بيتقال عليه visual switch بس. ده بس الاستبدال يعني. الاسم ده كان زمان بيطلق عليه الاسم ده، ودلوقتي بيطلق عليه اسم. قال لك عشان تعمل كارت نتورك، لو احنا كنا فاكرين لما بتيجي تعمل الكارت نتورك يكتب لك نو كونكتد. يعني ايه نقطة؟ يعني مفيش كارت نتورك موجود. فقال لك عشان تعمل كارت نتورك، لما انت كنت الاول ما بتيجي تعمل مكنة. تعالى نفتح كده، ثواني، نفتح الهايبر في. طبعا من خلال اللي هو السيرفر مانجر ومن تولز، نقول هايبر في. انت لما كنت بقى بتيجي تعمل رايت كليك هنا وتقول نيو فيرجوال ماشين، نعمل نيكست نيكست، كل ده مش مشكلة. نيكست نيكست، نيجي عند دي، وهنا الكونكشن يقول لك نو، اللي هو كونفيجريشن او كونفيج نتورك، مفيش. طبعا هو ده انا اللي عملته. وفي لو انت فاتح الهايبر في لاول مرة، هي دي اللي بتبقى موجودة بس، مش اي حاجة تانية. طب ازاي نظبط الكلام ده؟ قال لك في هنا عندي حاجة اسمها في عندي هنا ايه فيرجوال سويتش مانجر. تمام. فيرجوال سويتش مانجر في عندي اكسترنال، انترنال، برايفت. اي واحدة عاوز تعملها. قال لي دي عشان تعمل كارت شبكة. قال لك البرايفت. يعني ايه برايفت؟ يعني هيعمل كارت شبكة بحيث اللي هو الهايبر في، اي مكان على الهايبر في يكلموا بعض يشوفوا بعض بس. لكن لو في حاجة في ام وير، لا ملهوش دعوة، ما يشوفوش، ماليش دعوة بيه. طب الانترنال، قال لك الانترنال يعتبر نفس البرايفت، بس بالإضافة اللي هو يقدر يتعامل مع أي مكنة تانية غير الهايبر في. الاكسترنال، واحنا بنستخدم الاكسترنال عشان يخش على الانترنت. تمام. هنا بيستخدم كارت النتورك. تمام. وانت هنا لما بتيجي تنشئ تقول له كريت فيرجوال سويتش، هو بيجيب لك الكارت اهي. تمام. وانت بقى تسميها بقى، انت ممكن تسميها هنا وان. خلاص. وتعمل تشيك بوكس على دي. خلاص. وتدوس اوكي. هيديك رسالة هتقول له ايه؟ يس. هنا بقى بيحصل بقى كونكشن في مشكلة. هو خلاص هو انشاء هنا. خلاص هو دلوقتي هو انشاء. المفروض هو هنا انشاء. تمام. هو خلاص كده تم انشاء، بس هو ساعات بيعلق يعني. تمام. هو بيستخدم هنا كارت الشبكة عشان تبدأ من خلال تخش على الإنترنت، وتبدأ بقى إيه تشوف أي مكنة في موير، أو تشوف مكنة
في ام ويب اللي هو برنامج الفي ام ويب، وتشوف اي مكنه في الهايبر في وتخش انترنت والكلام ده كله عشان يعمل شبكه، فكل ده بتستخدمه انت. تمام. ممكن هو يكون مهنج عشان بس في كانت شبكه تانية. تمام. فانت بس هو ايه، ممكن يبقى فيه مشكله، انت ممكن تقف عليها وتعمل له ايه رايت كليك هنا. ممكن هنا استنى، سويتش مانجر، لو قلنا هنا ريموف اللان، ريموف، بدوس بختارها وادوس ريموف اهو تحت. بس هو بطيء مش عارف ليه. مش اوكي، لازم ادوس اوكي. يعني عقيم يعني. ودي اهو ممكن اقول له موف، بس هو بيستخدمها في إنه المكنة نفسها اللي انت شغال بيها بيشتغل على على دي يعني، فدي هيحصل مشكلة معاك. انا حذفته، بس انا عامل مكنة بتخش انترنت ومستخدم اللي هو اللي هي كارت الشبكة دي، الادوبتور ده. تمام. طبعا انا شلتها، فهتضطر تروح تغير في المكنة السيتنج بتاعتها تشوف الادوبتور الجديد اللي انت هتعمله. ماشي، ندوس اوكي. يس. اه، هيطول شوية. المهم، يبقى احنا عرفنا الفرق بينهم. تمام. انا بقى عاوز انشئ واحدة، فبقول له اكسترنال واقول له كرييت، واغير الاسم من فوق الوان زي ما هو كده وان. تمام. قال لي ماشي. وان ودوس اوكي. دوس يس. هو كده خلاص انشأ الوان. طبعا عشان في كارت شبكة نفس الاسم مينفعش، فهو ما بينشي كارتة الوان كده تمام زي الفل. طب خش تاني. نسميها فيجوال ستوديو. نشوف. بكره، بكره الهايبر في ده بصراحة. ماشي، نقفل كده الهايبر في، نفتح الهايبر في تاني. تمام. نضغط تاني سويتش شيء فيرجوال سويتش مانجر، كارت النتورك، ونقول له كرييت، نسميها زي ما هي، وندوس اوكي. ندوس يس. هو بيهنج معايا بس بعد كده بيقبلها بس يعني برضه. بس أول بقى ما نشوف القصة ايه. تمام، هو قبلها. كان عندي هنا بس في مشكلة إن المكن ده كان متظبط، عملت رايت كليك وتو سيتنج، كان النتورك هنا كان مدي هنا حاجة اسمها ايرور، لأن كارت الشبكة اللي أنا كنت بختاره اللي أنا كنت هنا محدده أنا حذفته، فاضطريت لازم أخش على كل إعدادات كل مكنة وأعمل له نو كونكت عشان أعرف أشتغل، لأن هو كده مش عارف ينشأ. فعملت رايت كليك على كل مكنة وأقول له سيتنج، وأروح هنا على الأدوبتور بتاعها وأبدأ أقول له نو كونكت، أختار هنا نو كونكت. طبعا عملت واحد جديد أهو. تمام. يعني أنا لو دخلت هنا تاني، المفروض أنا هشيل دي خالص وأقول له موف، شيل.
اوكي. يس. هعمل واحدة تانية، اقول له اكسترنال كرييت، هنسميها هنا 1 مثلا، 1 عشان لو يكون الاسم ده موجود، بنقول له اوكي. يس. بيعلق، هو كده يبقى بيعلق يا جماعة، ده كده بيعلق. يعني ده أنا طلعت ودخلت أكتر من مرة وانشأته. ممكن يكون عاوز نفس الاسم ده، نيو فيجوال سويتش، هو بيعلق بس. لما عملته المرة اللي فاتت اتعمل بسرعة. لا، هنا في مشكلة، عاوزك يعني تسيبه شوية وتعمله. ممكن. تمام. المهم هو أنا أنشأته وقلت له إزاي تنشئه. مش دي الموضوع برضه نتكلم برضه عنها. احنا فهمنا ايه الفرق بينهم، عرفنا ايه الفرق بين اكسترنال وانترنال وبرايفت. طبعا انت اللي بتحدد وتقول له ايه كرييت، فانت بتحول برايفت انترنال اكسترنال اللي يعجبك فيه. تمام. اللي فيه اهو انترنال، وعندك ايه برايفت. بس بيقول لك اما انت بتعمل الاكسترنال عموما بيبقى في عندك في لان. تمام. هو ده النقطة دي اتكلم عنها في السلايد اللي بعدها. ال VLAN used to extend VLAN with the host network switch to VLAN on the external network. يعني انت لما بتيجي تعمل external network بتخش الوان والانترنت، طبعا بتعمل ايه، بيبقى في عندك حاجة اسمها VLAN، هي بتساعدك عشان يعني مثلا انت عامل كارت النتورك دي مثلا جيجا بايت. طيب كارتة النتورك دي هتعملها في مكنة تانية برضه نفس الكارتة. ما انا بص، تعالى كده نروح. طبعا هو بيقول لك اعمل ريفرش وخش تاني، انا عملت ستارت ودخلت تاني عشان تبقوا عارفين ان الموضوع ده يعني غلس اوي كارتة النتورك. ف يعني ايه ده كده عليها شوية وسيبها وتعملها، وهي ان شاء الله هتتعامل معاك. هي بس ايه يعني بتهنك شوية. نيو فيجوال نتورك وادي اهو. تمام. النقطة اللي أنا بتكلم عليها دلوقتي، أنا عملت كارت أهي واعتبرناها اللي هي هايبر 1، وعندي مكنة تانية هايبر 2، ودي بنستخدم نفس الكارت النتورك، ودي بتستخدم نفس الكارت اللي هو النتورك الأدوبتور اللي هو الوان اللي أنا المفروض هنشئه. جميل. طيب ما دي في مشكلة، مع كده هيحصل كونفليكت. أنا بستخدم نفس الإيه، نفس كارتة النتورك. قال لك لا، الفيلان أو الكلام ده بيتساعد إن أنت ما يحصلش عملية إيه، ياخد نفس الايه اللي هو زي ما بيقولوا ايه بيبقى لها زي ماك ادرس، كل واحده بيبقى لها مختلفه عن التانية. فاهمين؟ يعني كل كارتة نتورك انت حتى بتشتري كارتة نتورك بيبقى لها كده ماك ادرس خاص بيها. فالكلام ده هو اللي بيظبطه الفيلان، او بمعنى صح الهايبر في هو بيتكلم في بيقوم بالعمليه دي. بس يعني كلام يعني خفيف قوي يعني. انت حتى ايه يعني، مفيش هنا حتى تقفل، ونقفل دي كمان ونعمل هنا فيش يعني، ونفتح هنا الايه تولز هايبر في، ونقول له هنا فيرجوال، نقول له كرييت ونسميها بنفس الاسم كونكشن، وندوس اوكي وندوس يس. يعني انا عملت ستارت عشان يعمل القصة دي، قلت له انا عملت ايه والحمد لله اتقبلت. اما دلوقتي هيديك رسالة تاني، المفروض بقى ما يحملش كده. بيقول لك ري اوبن يعني افتحها تاني. انت هتقعد بقى تحاول معاه لغاية ايه اما يقبل يعني.
تمام. ادي هيفش ريفرش. يعني موضوع ممل شوية. طبعا الفي ام وير مفيش الكلام ده خالص، مفيش اللي انا بعمله ده. مش عملية تغيب زي ما انا بعمل كده، فاتس النتورك هي بتنشأ من بره، مش من داخل السيستم. انا ما بخشش داخل السيستم، ده من خلال الفي ام وير نفسه انا بظبطها، خلاص خلصت. مقعدش بقى يديني لا حاول لا ما تحاولش، الكلام ده مفيش خالص. لا اقفل وافتح. عشان كده بقول لكم اه بقى تعمل فيش هنا كتير بقى. تمام. وتتأكد بس رايت كليك السيتنج بتاعت كل مكنة هنا. نتورك، نو كونكت، ندوس اوكي. المكنة التانية سيتنج هنا هنقول له نو كونكت. تمام. طيب نسيبها كده شوية ونبقى نرجع لها تاني. فهو بيتكلم عن الفيلان، خلاص اتكلمنا عنها، ملهاش أي. ما علينا. مانجنج فيرجوال ماشين ماك ادرس. هو طبعا لو انت فتحت هنا الهايبر في وعندك هنا فيرجوال سويتش، في هنا عندي ماك ادرس. طبعا هو بيديك مينيمم وماكسيمم. طبعا هو المينيمم والماكسيمم هو بيظبط بقى كارتة النت. يعني انا معايا كارتة شبكة نوعها ادوبتو، نوعها اللي هو الادوبتو بتاعتي جيجا بايت. طيب هي هتاخد ماك ادرس، طب انا انشأت مكنة تانية نفس الموديل نفس كل حاجة، ما هي واحدة بس في الهايبر في، ما هي واحدة هنا بتبقى موجودة هنا، هي واحدة. طيب في الحالة دي أنا هستخدم المكنة التانية نفس الجيجا بايت بس نفس المكنة دي. قال لك لا ما ينفعش طبعا، ما ينفعش. هو هنا بقى اللي بيدي لكل مكنة ماك ادرس عشان ما يحصلش عملية كونفليكت. تمام. اللي ماشي. تمام. فيعني دي معلومات يعني ايه. نحاول تاني. استنى. كريات. نسميها نفس الاسم ندوس اوكي يس. يا مسهل. نقفل بقى، هنقفل ونفتح تاني. اوكي. هنا. اوكي. ندوس فيش. تمام. احنا معاها لغاية اما تقبل يعني. نخليها هنا مثلا واحد. ولو بلا برنامج عقيم يعني. طول ما غاب كده يبقى لازم تعملها من اول جديد. عملت كده انترنال. تعالى كده زي اهي. تعالى نطبق على انها اكسترنال مش اكسترنال. نسيب اكسترنال دلوقتي. لو انا دلوقتي رحت المكنة دي، لا مش هينفع، لازم نعمل اكسترنال. انا محتاج الاكسترنال. يا مسهل العبيد. شوف كاسة الناس ممكن بعمل فيش طبعا. بتعمل الكلام ده على جهاز حقيقي، المفروض ما يصيرش الكلام ده كله. انا عملت على كارت الشبكة رايت كليك وقلت له دايجنوسيس يعني افحصها.
بفحص كارت الشبكة اللي عندي في المكنة الأساسية غير الهايبر في، فبيعمل تشيك عشان أشوف إيه نوت فيكس. ماشي. طبعا هو عمل هنا واحدة انترنال. ماشي، وأنا بعمل كده عشان يبدأ. أنا عملت يعني لكارت الجهاز نفسه ديجنوسيس، رايت كليك وقلت له اوبن نتورك، وقلت له ايه اخترت كارت الشبكة وقلت له ايه ديجنوسيس. ماشي. تعالى بقى نروح هنا ونقول له كرييت، ونقول له ايه وانا هو بقى هو في ممكن يبقى في مشكلة عنده. طب استنى كده، تعالى ندوس اوكي ونشوف. انت كارت الشبكة هنا بيتغير اهو. طبعا انت معاه بقى لغاية ما تشوف القصة دي ايه. أنا بقعد ابص على كارت الشبكة اللي تحت، هو كده قبلها. خلاص تعالى بقى، فاضل المكنة الأساسية هنا عملناها رايت كليك وقلنا له سيتنج. واحنا هنا للنتورك يا دكتور، طبعا هو ما عادش هنا ندخل في عندي الوان، انا هختار الوان وادوس اوكي، وهختار المكنة التانية رايت كليك سيتنج، هي نفس كارتة النتورك برضو في الوان اهي. يبقى هما الاتنين بيستخدموا نفس كارتة النتورك الوان. هل هما نفس الماك ادرس؟ لا طبعا، كل واحدة بتاخد ماك ادرس. مين اللي بيعمل كده؟ الادوبتر، بما فيهم اللي هو الفي لان ده، المفروض هو بيساعد في الكلام ده. هو ده اللي كنت عاوز اقوله لك. بس هو ده القصة بتاعت الشرح بتاعت الفصل ده بالذات. تمام. طبعا هو هنا بيتكلم في اخر بقى حاجة، ان انت تشوف بقى اللي هي الادفانس بتاعت النتورك والكلام ده، اللي هو تقعد تعمل بينج وتشوف الماك ادرس والدي اتش سي بي والراوتر والبورت مينج، الكلام ده كله تقعد بقى تشوفه انت بقى. تمام مع نفسك. خلاص. طبعا هو كده يعتبر انا كده قفلت، بس لسه في محاضرة او اتنين ونخلص بقى الميديول ده خالص. تمام. طبعا نشكركم، او من حق قبل ما نشكركم طبعا ما حدش ينسى اللي هي كارتة الشبكة هنا، تعمل رايت كليك اوبن. سواء انت ضفت شبكة، او يعني انت لو انت عملت هنا في الفيرجوال عملت حاجة مثلا قلت له كرييت، تمام، وسميتها مثلا هاني. خلاص. وقلت له هنا اوكي، وقلت له يس، قبلها ما قبلهاش اعمل ريفرش. تمام. خلاص. اعمل هنا بقى ريفرش، وتعمل هنا موف. خلاص. وتكنسل وتعمل هنا ريفرش، وتروح لكارتة الشبكة هنا برضو زيادة التأكيد، وتروح بقى لكارت الشبكة اللي هو عندك اللي هو ده وتقول له دايجنوسيس. تمام. يبدأ يعمل فحص للشبكة لكارتة النتورك اللي انت عملتها، لان هو سواء انت عملته وحذفته هو بيعمل ايه؟ بيعمل فحص لكل الشبكات اللي عنده. يعني هنا تشينج ادابتر هو بيطلع طبعا، ظهر له اهو، ظهر لي حاجه اسمها الوان، ظهر لي حاجه تانية انه فيرجوال سويتش. طبعا انت بقى ايه عاوز تحذفها رايت كليك او تحذفها من خلال الهايبر في، يعني عشان بس لو هي بتبقى غلسه كده. تمام. طبعا موضوع بسيط جدا. المرة الجاية هنتكلم ازاي هنعمل مكنة من بدايتها لنهايتها. طبعا نشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.